ساندويتش العرايس، الخبز معمر بالكفته من الداخل وكيطيبوا بجوج، واحد البنه. اول حاجة البصله قطعتها ودرتها في واحد la poêle وزدت معاها الفلفله الخضراء من بعد ما قطعتها حتى هي. Yo، انا مهدي وكن partager ال food بالدارجه. اي recette ناضيه غتلقاوها هنا. الربيع حتى هو زدتو وميكسيتهم بثلاثة مجموعين، جمعتهم من بعد في واحد الزيف وعصرت مزيان باش نحيد الماء ديال البصله، وزدت عليهم الكفتة مع شوية البابريكا، ابزار، الملحه، الكمون، دروس ديال الثومه مقطعين حتى هما، وواحد الصفر ديال البيضه. وهنا زدت ال fromage édam ديال كروم اللي غيزيد لكاع شهيواتكم في هاد رمضان احسن بنه. قطعت منه وغابيتو وزدتو على الكفتة اللي قاديت وحركت كلشي مزيان. خديت من بعد الخبز ديال العيش وقطعته على جوج وبديت كنعمر الكفتة ديالي الوسط بهاد الطريقة السهله، وما تخافوش راه الكفتة غطيب مزيان من الداخل. ودابا la sauce ديال الساندويتش، واحد ال blender درت yaourt، مايونيز، معلقه صغيرة الخل، ثومه محكوكه، البابريكا، عصرت عليهم نص حامضه، ابزار، الملحة والزيت البلدية وشوية السكر وميكسيت كلشي. و la sauce غتجيكم في الاخر هكا واحد البنه راه ما يمكنش. Next، des recettes ناضين مازال جايين.